Bonjour les étudiants, bonjour les stagiaires de commerce. نخدمو في هاد الفيديو ان شاء الله exercice ديال المانجمنت de la force de vente, TP ديال force de vente, K de l'entreprise, Axel. حسبوا le coût total de la force de vente pour l'entreprise. Donc maintenant les éléments. Gilles-Luc Verrier est directeur commercial d'Axel, entreprise implantée à Coignières qui commercialise dans toute la France des accessoires automobiles. Sa force de vente propre est composée de miels commerciaux qui visitent très régulièrement les clients et prospects. Les 100 vendeurs d'accès sont rémunérés au fixe et à la commission. Le fixe moyen mensuel s'élève à 515 euros et les commissions sont de 6% du chiffre d'affaires hors taxe. Les charges sociales dues par l'entreprise représentent 50% du salaire fixe et des commissions. Les vendeurs sont rémunérés sur une base de 12 mois par an. Ils ont 500 000 de congés payés par an. Les responsables commerciaux organisent des séminaires de formation pour tous les vendeurs, 2 semaines par an. Les salons, 1 semaine par an. Les vendeurs sont en clientèle 4 jours par semaine. Le lundi est réservé aux réunions de secteur. Il réalise en moyenne 10 visites par jour. Un chef de vente encadre 5 vendeurs et perçoit en moyenne une rémunération annuelle de 36 600 euros. Il ne s'occupe que de la force de vente. L'entreprise emploie 20 chefs de vente. Le directeur des ventes est rémunéré 61 000 euros. Par an et le temps consacré à l'encadrement de la force de vente représente 50% de son activité. Les charges sociales sur les rémunérations des chefs de vente et des directeurs commerciaux s'élèvent à 50% de ces rémunérations. Le chiffre d'affaires annuel moyen de chaque vendeur s'élève à 245 000 euros hors taxes et les frais de vie, déplacement, hébergement, téléphone sont remboursés sur la base de 54 euros par jour en clientèle. Les questions. Calculer le nombre de visites réalisées chaque année par l'équipe des 100 vendeurs. Calculer le coût total annuel de la force de vente pour l'équipe. Calculer le coût moyen d'une visite. Donc, question 1, le nombre de visites réalisées chaque année par l'équipe des 100 vendeurs. Donc, كما كتعرفوا كنحتاجو المعطيات ديال les semaines de congé, les visites par jour, كذلك nombre de jours. Donc, question. Calculer le nombre de visites réalisées chaque année par l'équipe des 100 vendeurs. عندنا nombre de semaines في العام هو 52 سيمانة. كنقصو منها moins 5 semaines ديال الكونجي, 2 semaines ديال الفورماسيون اولا 2 semaines ديال الفورماسيون et 1 semaine ديال الصالون. Donc égale 44 semaines par an. Nombre de jours كناخدو nombre de semaines fois nombre de jours de travail par semaine consacré aux visites. إلا لاحظتو هنايا قالك راه كيخدمو 4 jours. وهنا كتبوا لكم لو لاندي اي ريزيرفي او ريونيون, ولكن ردوا البال راه لا رجعتو لهاد لافخاص لي فوندور سون اون كليونتيل, يعني فاش كيكونوا مقابلين مع الكليان كيخدموا 4 جور باغ سومين. يعني هاد 4 جور هادي كيكونوا مقابلين فيها لي كليون. واخا كيكتبوا لكم هنا لو لاندي هذا كيتسمى غير بحال البياج, ولكن هنا فين تردوا راه ملي كيقول لكم اون كليونتيل صافي يعني راهما ديجا حسبوا داكشي. دونك نومبر دو جور 44 فوا 4 كتعطينا 176 جور باغ اون. نومبر دو فيزيت قالك كيديروا 10 ديال لي فيزيت باغ جور, يعني كناخدو نومبر دو جور فوا نومبر دو فيزيت باغ جور فوا نومبر دو كوميرسيون, لحقاش قالك ديال ليكيب دي 100 فوندور.
دونك تعطينا 176,000 فيزيت باغ an. Question 2, calculer le coût total annuel de la force de vente pour l'entreprise. أول حاجة غنحسبو ديال لي 100 فوندو، عطاونا السالير فيكس ديالهم هو 915، يعني حنا كنحسبو انيول، راه قالوا لنا هنا انيول، دونك كنديرو 915 مضروبة في 12، هذا ديال واحد كنضربوها في 100 ديال 100 فوندو، عطاتنا 1,098,000. لي كوميسيون قالك 6% من الشيفر دافير، وقالك كل واحد فيهم كيغياليزي 245,000 درهم، دونك كناخدو 240,000 درهم فوا 6% فوا 100 فوندو، عطاتنا 1,470,000. شارج سوسيال قالك كنحسبوها من سالير فيكس اي كوميسيون، دونك كناخدو سالير فيكس كنزيدولو كوميسيون كنضربوه في لوطو ديال شارج سوسيال، عطانا 1,284,000. لي فخي دو في قالك sont remboursés sur la base de 54 اورو باغ جور اون كليونتي، يعني الوجوه ديال الكليونتي اللي ديجا حسبنا ليه هما 176 جور، دونك كنديرو 54 مضروبة في 176 مضروبة في نومبر دو كوميرسيون، عطاتنا 950,400. بالنسبة ل 20 شاف دوفون، هنايا بغيت نوريكم واحد هاد القضية هنا، قالك ان شاف دو فوند اون 5 فوندو، يعني كل شاف دو فوند كيتحكم في 5 ديال لي فوندو، حنا عندنا 100 فوندو، يعني شحال من شاف ديال الفوند غادي يكون عندنا. دونك هنايا نديرو مثلا غادي نديرو 100 مقسومة على 5، لحقاش كل شاف دو فوند كيتحكم في 5، وحنا عندنا 100 فوندو، دونك كتساوي 20 فوند، 20 شاف دو فوند. خلاص بالنسبة للآخر راه في ليكسيرسيس كانوا ديجا كاتبين 20 شاف دو فوند، ولكن أنا كنقول لكم بالنسبة إلا مشات تحط لكم بحال هكا، دونك راه كتردو البال، ماشي غادي تحسبو غير ديال واحد، راه تحسبو كاع ديال شاف دو فوند، يعني هما قالك ان شاف دو فوند اون 5 فوندو، يعني شحال من شاف دو فوند غادي يكون عندنا، كناخدو نومبر دو فوندو مقسوم على داكشي اللي كيتحكم فيه ان شاف دو فوند اللي هو 5، غادي يعطينا 20 شاف دو فوند، دونك كنحسبو عليه لا ريمونيراسيون، دونك لي 20 شاف دو فوند. سالير انيول عنده هو السالير انيول اللي كتبو لنا في المعطيات، ها هي 36,000، ها هي انيول، دونك كناخدو 36,600 كنضربوها في 20 فوندو، عطاتنا 732,000. شارج سوسيال غنحسبوها من السالير ديالو، 732,000 مضروبة في 50% عطاتنا 366,000. لو ديريكتور سالير انويل 61,000 مضروبة في 50%، علاش درنا هكا؟ كما كتلاحظو قالك لو ديريكتور دي فون اي ريمونيري 61,000 اورو، يعني هو كيتخلص 61,000 اورو باغ اون، ولكن في الوقت اللي كيخصو هاد لونكادغمون ديال لا فورس دو فون غوبريزون كيمثل غير 50% من لاكتيفيتي ديالو، يعني كيقبض غير 50%، لحقاش الوقت اللي كيخسر فهاد لا فورس دو فون عندو فيها غير 50%، دونك وداك 50% ما سوقناش حنا فيها، ما عرفناش ديالاش، المهم هو كيشد 61,000 اورو. غير بالنسبة لا فورس دو فونت اللي كنقراو حنا كيشد غير 50% من الاكتيفيتي ديالو، دونك كنديرو 61,000 مضروبة 50% كتعطينا 30,500. الشارج سوسيال كذلك كيتحسبو عليه، كناخدو 30,500 مضروبة في 50% كتعطينا 15,250. دونك لو كو توتال دو لا فورس دو فونت بوغ لونتربريز، دونك كنجمعو هادشي كامل كيعطينا 5,946,150. دونك كيسيون 3 calculer le coût moyen d'une visite. دونك شنو كنديرو؟ كناخدو لو كو توتال دو لا فورس دو فونت كنقسمو على نومبر دو فيزيت توتال،
اللي كيديروا لي 100 فوندور، هو 176,000. عندكم تمشيو تحسبوا، تكونوا حسبتوا الغيمينيغاسيون ديال لي فوندور كاملين وتقسموا غير على نومبر د فيزيت اللي كيدير ان فوندور، لا راه غلط. يعني راه كنقسموا على نومبر دوطال ديال الفيزيت، دونك 33.78 اورو. الا حسبنا الغيمينيغاسيون بالنسبه غير ان فوندور، دونك كنقسموا على نومبر د فيزيت اللي كيدير ان فوندور. دونك هذا هو الكوريجي ديال بالنسبه لهاد الاكزرسيس هذا. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا، اي الله يوفقكم.